اللي عافني بنص الطريق واللي خذلني هي زوجتي. مرتك؟ اي. هسه مو يمك هي؟ لا. ليش ما ترجعون؟ ما ترهم بعد. حاول، عندكم اطفال؟ اثنين. الله يحفظهم. منو ولد وبنيه لو بنات؟ جود وفضل. الله يحفظهم ان شاء الله. فدوى القلب. ولد اثنين. بلي. دخل طرف ثالث في الموضوع؟ شوف، ما بقى احد ما دزيته، بس حرامات يعني طلع الطرف الثاني ما يستاهل. تدري ليش؟ حياتنا الحظ لها. لا انا ما عندي شيء، بس من تلقى اهل ما يوقفون بجانب. حاولت؟ حاولت. هسه تخابرها. حاولت. لا ما خابرها. ليش؟ ابد. او المبادئ او الكرامة. لا مو كرامة، لا والله وروح ابويا مو شغله مبادئ وكرامة او شيء، بس انسان يتوصل وياه الحلول انه يخذ لك حتى ويا نفسك. قمت تستحي قدام اهلك تجيب طاريه. اعترف مع الكاميرا. اعترف. شوف باوع اليوم، لا والله مو شغله حب وما حب. اكيد لا تحب، بس اليوم المتزوج حتى ان كان مرته ما ماخذها على حب، بس اكو شيء طرف ثاني يعني الاطفال رابطتك اطفال. بس يعني انا اقولها من انا يعني من هاي اللحظة يعني انتهت. لا والله العظيم. شوف تدري ليش؟ انا هسه يجوز هذا اكو بعض من اقاربي او جماعتي او ناس يشوفون هذا لقائي، بس لان انا تعبت. يعني تعبت من اقول لك تعبت مو هيك. صار قد هذا المشكلة وياكم؟ 3 سنوات. ما مشافين؟ لا مو شغله ما مشافين او شيء، يعني نوبات قلت لك يعني السبب الزعل ها صار له 3 سنوات. 3 سنوات. ما دخل طرف ثالث؟ دخلت. اسال ما هي مجال؟ لا بعد ابد انتهت. ابد. قول يا الله. لا قايل يا الله والحمد لله. عند الله الطلاق. مو اني. نقول لك يعني مو اني. مو سبب. لا مو انا هم عندي سبب، انا هم عندي غلط، بس من بشر تروح تقول له يابا انا غلطت، تمام؟ انا غلطت. هل من المعقول انت ما تسامح؟ هو رب العالمين يقول لك انا مسامح كريم، مو صحيح؟ روح له. رحت له هواي. شنو ردة فعله؟ ردة فعله يعني فشلني قدام روحي. هو قافل على القضية. اي قلت له انا بعد اخذ فترة، يعني قلت له بعد اللي علي سويته انا اذا كنت غلطان انا جيتك واعتذرت لك وكل شيء سويت، بس انت شنو؟ اني غلطي ما كان كبير وبداية المشكلة ما كان. لا هذا اطلب منك طلب، انا انت مالي. انا مواليد 94. الامر كله انا كرم عندك. نعم نعم. اخوك كبير. استسمح امام الكاميرا ارجع، خاطر مو خاطر جهالي. تريد ازعلك لو ارضيك؟ لا زعلني. ها؟ لا زعلني. ما ترهم ابد بعد. لا والله ابد.